بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي تلاميذ السنه الثالثه اعدادي، مرحبا بكم عندي في القناه ديالي، قناه مملكه الرياضيات. نتمنى انني نفيدكم وانكم تدوزوا ان شاء الله ليكزامان سوا ديال شهر جونفي او بيان ديال شهر جوان في الدور لي ميا كونديسيون بالنسبه للمات. داكوغ، نتمنى ان يكون عندي شي دور في هذا. اذا بالنسبه ليا انا لقاش كيف ما قلت لكم بديت شويه معطله. اذا غنحاول ندير لكم في هذا لا فيديو، نحاول ندير لكم الدروس اللي فاتوا، نعطيكم انيدي عليهم، ولكن غنرجع لهم باسكو بالنسبه للموحد بقى لكم بريسك ان موا. اذا غنحاول ندير لكم ديكو اكسل في هذا الموا باش تريكيبيرو الغوطا معايا. داكوغ، اذا اول حاجه اللي غنديرها لكم في هذا لا سيونس سولمون بور ريكيبيري داك غير لي بروميير لوسون، غنهضر لكم على لا سامبليفيكاسيون، غنهضر لكم على ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون، وغنهضر لكم على لا بويسونس. ملي كنهضر على لا بويسونس سيتادير زائد ليكريتير ساينتيفيك. هادو اللي غنحاول ندير لكم في هذا الفيديو الاول، غندير لكم مثلا اوتر فيديو باش نكمل لكم لي زوتر ايكريتير ساينتيفيك. سي بون، اذا هادو هما اللي غندير لكم دابا، وغنحاول انني نشوف كومون فير باش نحاول نسير لكم هذا الشيء في هاد لا سيونس ان شاء الله بحول الله. نعطيكم اي ندير، ما كان سي سيغ غنرجع لكم اليوم، يعني ما تخافوش. اذا اول حاجه غنديروها اليوم ان شاء الله اللي هي لا سامبليفيكاسيون بالعربيه. اللي هي التبسيط، سي سامبل، باينه من لو مو ديال التبسيط. لا سامبليفيكاسيون سيتادير انكم كتحاولوا تسامبليفيو لوبيراسيون، كتكون اون اوبيراسيون. هاد لوبيراسيون تقدر تكون افيك لي بارونتيز، افيك لي كروشي، تقدر تكون فيها دي سوم، دي مولتيبليكاسيون تو. حنا ديجا عارفين قبل من السبع كنتو ديجا درتو ان اول حاجه كنشوفوا اسكو لي دي بارونتيز اي دي كروشي دائما في لا سامبليفيكاسيون، اسكو دي بارونتيز اي دي كروشي. داكوغ، ثاني حاجه كنشوفوا كنعطيو l'initiative à qui كنعطيو l'initiative le produit et la division. من بعد عاد كنحاولوا on va sommer les nombres de même nature. Qu'est-ce que ça veut dire de même nature? C'est-à-dire il y a les A مع les A, les P مع les P, les X مع les X, مثلا les X carré مع les X carré, etc. D'accord? هذه هما les nombres de même nature. On doit prendre en considération aussi les signes. Il ne doit pas les signes. يعني ان لي سين نتمنى انكم تكون عندكم انيدي، ولو اننا غنحاول نعطيها لكم اليوم، غنعطيكم انيدي بالنسبه لي سين باش هما ما تغلطوش ليا فيهم لا سامبليفيكاسيون، باسكو انا هذه بغيت تضمنوا لي نوت في هاد لي تروك اللي غادي ان شاء الله نعطيكم. داكو، اوكي. اذا نعطيكم مثلا اوبيراسيون، ناخذ واحد لوبيراسيون سامبل اللي مثلا كيقولوا مثلا اكزومبل، غناخذوا ا ايت ايغال 3 moins crochet 3A moins B moins 5. On va fermer le crochet moins 6B moins A plus 1 moins 10. هذه c'est une opération. هاد l'opération اش كنلاحظ فيها باش نشرحها لكم؟ عندي فيها بارونتيز، عندي فيها لي كروشي، عندي فيها ما عنديش هنا لينيسياتيف بالنسبه للفوا والديفيزيون ما عنديش. اذا ملي عطوني اوبيراسيون بحال هكا، اول حاجه جو دو اونليفي لي بارونتيز، هادو لي بارونتيز بيسكو هنا كاين كروشي، جو دو اونليفي لا بارونتيز كي ا الانتيريور دي كروشي. وكيف ما كنتو كتعرفوا ملي كتكون عندنا، نعطيكم هنايا نوتا بيني، ملي كتكون عندكم الموان افون البارونتيز، ملي كتكون عندكم الموان افون الا كانت هنا الموان مثلا نعطيكم ا موان بي ونعطيكم ا موان بي. si on a le moins avant les parenthèses, tout ce qui est à l'intérieur de la parenthèse doit être changé. Qu'est-ce que ça veut dire à l'intérieur? C'est-à-dire les signes qui sont à l'intérieur. Normalement le a me fait signe, donc on va le considérer comme plus. D'accord? Toujours s'il n'y a pas de signe avant le nombre, c'est-à-dire c'est positif. Quand je dis ah c'est bon, puisque moi et donc je dois changer. Hadi plus à tous les liens moins a.
هذه موان غتولي بلس بي. سي بون. هنا الموان هنا عندنا بلس، سي لا ميم شوز بيسكو موان افون لي بارونتيز دونك جو دوا شونجي بيسكو قلت لكم هنا ما كاينش حتى شي سين، اذا سي بلس، اذا اش غتولي موان ا موان بي. سي اون ا لو بلس مثلا بلس ا بي pas de changement, il n'y a pas de changement, c'est-à-dire les signes restent les mêmes, c'est-à-dire il y a quand A plus B, quand A plus B, quand A moins B, quand A moins B. C'est bon. إذا هذه نوطة بيني. إذا أول حاجة اش غادي ندير؟ غنحاول جو دوا انلوفي لي بارونتيز، كنقول فوالا إلي تيغال هاد 3 ما غندير بها والو باسكو ما عندي ما ندير بها، ولكن هاد الكروشي غنخليه. علاش؟ لأن ديجا à l'intérieur du crochet il y a parenthèse. إذا جو دوا دوني l'initiative لا parenthèse. كنقول فوالا هاد 3 ما عندي ما ندير بها باسكو إلي ايزولي بوحدها. كنجي كنشوف لو سين كي لا، لو سين كي لا سي ان موان. كنقول ستوب بيسكو موان. اذا كنجي نشوف لي سين هنا بلس وهنا موان، اذا اش غتولي موان بي بلس 5. وهذا الكروشي il doit être se changer en parenthèse. pourquoi درنا الكروشي؟ باسكو كاينه بارونتيز. اذا سوا كندير كون بارونتيز سوا كنديرو كروشي. موان كنجي كنقول فوالا موان مي عندي بارونتيز وحده، اذا غنحاول هاد لو سين موان ندخلها. كنقول اذا عندي هنا بلس وعندي هنا موان عندي بلس، جو شونج لي سين. اش غتولي ليا 6 بي عندنا نيجاتيف بوزيتيف غتولي نيجاتيف، موان ا نيجاتيف غتولي بلس ا، و ان بوزيتيف غتولي موان 1 موان 10. ملي كنوصلنا كنقول قبل ما نحسب خاصني اونليفي. انا جو بريفير اونليف، يعني نديرو لونليفمون ديال لي بارونتيز، نحسب دو فاسون جينيرال، فهمتي؟ ما تبقاوش تحسبوا تخليو هادي تبداو تخدموا. نو، انا كيعجبني داكشي يكون بيان ريغلي، ستادير نحاول نحيد لي بارونتيز، نحيد لي بارونتيز كاملين كيف ما غندير لكم، ادو تحسبوا سا سرا بلي فاسيل. اذا كنجي عاوتاني كنقول عندي واحد الموا هنا، سي بون بيسكو عندي الموا، اذا غادي ندخلها لا بارونتيز، يعني غتولي هاد 3 هاد 3 ما يحسبوش هاد البارونتيز، اذا غنخليها. كنجي كنقول موان غندخليها على هادي، اذا عندي واحد البليس هنا. حتى الا خفتو انكم تلفو ديروها، الاستاذ ما يقولش لكم لا. اذا موان بليس غتولي ليا موان 3 موان غتولي ليا بليس بي بليس غتولي موان 5. ونكمل الريلاسيون، ستادير موان 6 بليس ا موان 1 موان 10. ملي كنوصلنا كنقول دابا ملي كتولي ليا لوبيراسيون كلها دي بليس اي دي موان، كنقول فوالا ستوب. اش غادي ندير؟ غنحاول كيف ما قلت لكم ليطاب الثانيه انني نجمع لي نومبر دو موناتور. كنقول سي بون. اذا هنا خاصني نشوف 3 شكون اللي كتشبه ليها؟ كتشبه ليها 5 وكتشبه ليها 1 وكتشبه ليها 10. اذا غنجيب وحده بعضياتهم، غنجي نقول 3 ندير لكم باوتر كولور، وملي كنهز العدد نحاول نهزو بلو سيني ديالو، موان 5 موان 1 موان 10. سي بون. كنجي كنقول عندي هادي وعندي هادي وعندي هادي لا ميم شوز. غنكمل موان 3 موان 6 بلس بي عندي وحده، اذا غنخلي بلس نو عندي 6 بي، عندي فوالا هادي 6 بي باردون. اذا هادي 6 بي، يعني هنا عندي 6 بي 6 بي داكوغ. اذا هادي غنحيد هادي، غنحيدها باش ما تبسطنيش داكوغ. اذا هنا كاينه 6 بي، اذا موان 6 بي خاص قبل داكوغ. اذا نحاول نحيد هادي داكوغ. اذا 3 بلس 3 بلس لي بي عندي بي عندي 6 بي، اذا غتولي ليا بلس بي موان 6 بي داكوغ. اذا شحال عندي من تيرم؟ عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. اذا جو سوي اون ريغل. كنجي كنحسب كنرجع دوك هنا عندي لو شوا كيبانوا ليا، اما غادي نحسب 2 باغ 2، ولكن انا بغيتكم باسكو نتوما دابا في 3 اني كوليج حاولوا تكونوا بلو براتيك في الحساب. كنقول هذه بوزيتيف وهادو دي نيجاتيف، اذا لي نيجاتيف نحسبهم كاملين اون ميم طون، يعني بيسكو نيجاتيف اذا غيكون لا سوم ديالهم نيجاتيف. 5 بلس 1 بلس 2، شوف كيفاش كنحسب 5 بلس 1 بلس 10 سي 16، سيتادير تولي ليا 3 موان 16. سي بون. موان 3 بلس شوف كيفاش كنلقاو موان 3، يعني هاد لو سين ديال 3 موان 3 بلس اذا شحال كتساوي؟ اشنو كنشوفوا لي بلي غون اللي عندها بلي غون فالور هي 3 اذا غناخذوا لو سين ديالها
وغنديرو 3 moins 1 باسكو عندي هنا ال 1. 3 moins 1 est égal 2. 2 quoi? 2a. b moins 6b. négatif هي البلو غروند، اذا كنديرو موان 6 moins 1 باسكو عندي هنا هي 5b. كنجي كنكمل هذه 3 moins 16. 3 moins 16 la plus grande c'est 16, c'est-à-dire elle est négative. 16 moins 3 elle est égale à 13 moins 2a moins b. نتوما خرجتوها moins 5b. اذا هي لو ريزلتا. جمع على السامبليفيكاسيون. اذا هذه لا بروميير بالنسبه للسامبليفيكاسيون. اننا خاصني نرد بالي لي بارونتيز، خاصني نرد بالي لي سين كي سون افون لي بارونتيز، من بعد افون لونليفمون دي بارونتيز كندير لونليفمون ديال لي بارونتيز عند لي كروشي، كنعطي لينيسياتيف الا كان عندي الضرب والقسمه كنعطيهم لينيسياتيف بارابور بليس و موان. وسيتو كتحاولوا تمشيو من بعد كديروا الكالكول سامبل، سيتادير هما لا سوم ديال لي نومبر ريلاتيف، ولكن جو دو سومي لي نومبر كي سون دو ميم ناتور، سيتادير كيف ما قلت لكم لي زا مع لي زا، لي بي مع لي بي، لي زيكس مع لي زيكس، اللي ما فيهم حتى شي حاجه مع اللي ما فيهم حتى شي حاجه. سي بون. هذه بالنسبه للسامبليفيكاسيون. دابا بالنسبه للتبسيط كيدخلوا لكم فيه وكيقولوا لكم ديفلوبي، وهذه لا بليبار كيقول لك ديفلوبي اي سامبليفي. حنا ديجا كنتو درتوها في العام اللي فات، كنتو هضرتوا على لو ديفلوبمون. بالنسبه لو ديفلوبمون ما معنى لو ديفلوبمون؟ سيتادير هو لو باساج. غنعاود لكم غير ايدي، عارفه بانكم عارفين ولكن مزيان انني نعاود لكم. لو باساج دو لا ملتيبليكاسيون à la somme. C'est bon. مثلا نعطيكم ان اكزامبل. عندي هنا نعطيكم 3. داكور. الاول سامبل، سيتادير ملي كيقولوا لكم 3x moins 2، هذه سي سامبل. نورمالمون بيسكيل يا لي بارونتيز دونك هاد 3 خاصنا نحسبوها عليهم بجوج، وكيل كو سوا حتى لو نومبر، يعني حتى الا بغينا نزيدو دوطخ نومبر اذا غنزيدوهم بالنسبه للاسماء، يعني ان 3 اللي محسوبه على اي عدد على الانتيريور ديال لي بارونتيز. يعني كنجي كندير 3 كومبيان دو فوا اون فا ريبيتي 3 سي 2 على حسب لو نومبر دو تيرم كي سون à l'intérieur، سيتادير ندير 3 ها هي 2. غنجي كناخد لو سين اللي كاين هنا، لي سين سوا واحد سوا جوج كيكو سوا لو نومبر، هنا سي موان كنجي كندير بيناتهم موان. شوفوا الطريقه. من بعد كنجي كنحط هاد الاعداد كندير فوا اكس فوا 2. من بعد كنكالكولي كنقول 3 فوا اكس هي 3 زيكس باسكو الي انكالكولابل، مي 3 فوا 2 il est égal à 6. وانتم حسبتوا لو ديفلوبمون. هذا لو بلو سامبل. لا ميثود الاخرى انك عندنا بارونتيز مع بارونتيز. داكور. اذا هنا انا vous avez le choix. انا كنقول لكم دائما كنحاول نخلي لكم تما لو شو دو travailler par n'importe quelle méthode. كنقول لكم مثلا 4x plus 2. داكور. هذه ستان ديفلوبمون. علاش كنقول عارف ديفلوبمون؟ باسكو كاين فوا اما كيديروا نورمالمون ما يبقاوش يديروها لكم، ولكن نتوما كتعرفوا بان puisqu'il n'y a pas rien donc c'est une multiplication. اذا هنا كنجي كنحاول نديفلوبي هذه باغ هذه. كنجي كناخذ لو بروميير terme ديال لا بروميير اوبيراسيون ديال لا بروميير بارونتيز، كندير 2x. نورمالمون 2x je dois développer مع هذه، mais je dois connaître le nombre des termes. 2x elle va se répéter 2 fois. كنسى هذه كنساها، كنشوف غير le premier nombre 2x. il se répète combien de fois? il se répète 2 fois. pourquoi? parce qu'on a deux termes. كنجي كنقول est égal 2x. اش قلت لكم هذه كنساوها. اذا كي الاوبيراسيون غادي نديرو كنديرو لوبيراسيون ديال البارونتيز الثانيه، كندير بلس فوا كي سون لي تيرم سي 4x اي سي 2. سي بون. ملي كنسالي هذه بارابول هذه تيرم كندوز للاخرى اللي هي موان 3. موان 3 il va se répéter combien de fois? il va se répéter moins 3. وشوف راه حطيتها بلو سين، انا نديرها اونتر بارونتيز وسيرو بالبلس. داكوغ باش ما تلفوش في لي سين، انا مهم عندي ما تلفوش في لي سين. فوا كنجي كنقول فوالا il se répète combien de fois? il se répète 2. la même chose في نفس لي تيرم فوا 4x فوا 2. من بعد كنبدا نحسب. ملي كنبدا نحسب كنرد بالي واش عندي داكشي ديال لي بويسونس، باسكو ملي كندير x فوا x يعني هنا كاينه واحد وهنا كاين واحد،
يعني كندير هي x لو نومبر كي سو ريبيت كنعاودو اون سول فوا وكنجمع هادو 1 بلس 1 ايتيكال x كاري. سي بون. اذا كنجي كنقول 2 فوا 4 هي 8. x فوا x هي x او كاري باسكو كاين واحد كيف ما قلت لكم هي x او كاري بلس دائما كنضربوا الاعداد اللي دو ميم ناتور. 2 فوا 2 سي 4. x ما عندي فاش نضربها اذا غتبقى ليا x بلس كنخلي ديك الموان ما نحاولش نحيدها حتى الاخر. موان فوا بلس سي موان. هنا ما درتش لي سين باسكو ديجا عندي بوزيتيف. 3 فوا 4 سي 12 12x بلس موان 3 فوا 2 سي موان 6. ملي كنوصل لهاد ليطاب سي بون كنبدا نحسب. عندي هنا اكس كاري ما عندهاش اختها اللي غنحسبها معاها سيتادير دو ميم ناتور. كندير 8 اكس كاري 4 بلس موان 12. هنا نيجاتيف شي داكشي اش كنقول لكم ديروا لي بارونتيز باش ما تلفوش. اذا عندي موان هي لا بلو غروند اذا غتولي موان 12 موان 4 سي 8 اكس موان. هنا غنحاول نحيد هادي سي موان 6 وهانتوما خرجتوها سي بون. اذا هادو بالنسبه لو ديفلوبمون سوا سامبل ملي كيكون افيك ان سول نومبر سوا كومبوزي افيك دي اوبيراسيون. دابا هنا غادي ندوزو لواحد الحاجه اللي خاصكم تحفظوهم باسكو غتحتاجوهم اللي هما لي زيدونتيتي روماركابل. نورمالمون بالنسبه لي زيدونتيتي روماركابل عندنا 3 1 2 3. نتمنى انكم تحفظوهم كيف ما نحفظهم لكم دابا. عندنا ا بلس بي، عندنا ا موان بي، عندنا ا موان بي. الاولى اللي فيها البلس واللي فيها المو غادي نديرو لهم او كاري او كاري. هادو غندير الاو كاري لهادي وغندير الاو كاري لهادي ايتيغال ايتيغال ايتيغال. ليدونتيتي روماركابل نعاودهم لكم. ا بلس بي كاري ايتيغال ا كاري بلس 2 ا بي بلس بي كاري. a moins b carré est égal à carré moins 2ab plus b carré. a carré moins b carré est égal à moins b fois a plus b. Et donc on va travailler sur des identités remarquables pour développer les normalement les opérations. Maintenant, exemple. Développer maintenant 2x moins 4 au carré. اول حاجه كنجي كفالا كنحاول نربطها اللي مازال ما كيلقاش ما كيعرفش كومون فيه كيربطها بكيل ايدونتيتي روماركابل اللي هي ا. هذه هي ا داكوغ وهذه هي بي. اذا ا موان بي او كاري ايتيغال. كنجي كنعرض كنحاول نعاود ديك ليدونتيتي روماركابل كنقول هي ا كاري موان 2 ا بي بلس بي كاري داكوغ. كنقول ا سي بون بيسكو ا هي هادي اذا نجي ندير 2 اكس. مي ردوا بالكم ملي يكون عندكم جوج الاعداد ما تجيوش ديروا ليا او كاري هنا باسكو الا درتوها هنا راه كتعتبري على اكس كاري. بيسكو عندنا جوج ديال الاعداد ديروا لي بارونتيز وكنعاودها لكم اتونسيون نديرها لكم هكا اتونسيون. ديما يكون عندكم ان سول نومبر ماشي مشكل مي الا عندنا دو نومبر او بلس جو دوا ميتر لي بارونتيز بور دير كو هاد الاو كاري الي سور لي دو. موان 2 a c'est 2x. Je vais vous comme dire comme les parenthèses fois 4 plus b carré اللي هي 4 carré. D'accord. ملي كنوصلنا كنقول اه سي بون دابا غنبدا ندير الكالكول سامبل. داكور. ما معنى 2x carré 2x carré هي 2x fois 2x. هي نورمالمون هادي هي 2x fois 2x بحال اللي وريتكم قبيله. يعني اش غتعطينا في الاخير؟ غتعطينا هي 2 fois 2 هي 4 و x fois x هي x carré moins je que j'en حسب هذه 2 fois 2 fois 4 sur place en même temps 2 fois 2 fois 2 c'est 2 fois 2 c'est 4 4 fois 4 c'est 16 16 quoi 16x plus 4 au carré est égal à 16 وهذه il est incalculable parce que ils ne sont pas de même nature. c'est bon. هذه بالنسبه للإكزامبل الاول. وهذا ليكزامبل كنديرو سوا بالنسبه للبلس سوا بالنسبه للموان سي لا ميم شوز. المهم انكم تحفظوا لي زيدونتيتي روماركابل هادو هما لو بلوز امبورطون ما تخليوهمش يغلبوكم. ليكزامبل الاخر اللي غنعطيكم مثلا 3x moins 5 fois 3x plus 5. كنقول ستوب. فوالا هادي ما فيهاش او كاري بيسكو ما فيهاش او كاري اذا غتفكرني في اش؟ غتفكرني في ا موان بي. ديما نحط تحت منها لا بارونتيز باش ما نتلفش. كتفكرني في ا موان بي فوا ا بلس بي. كنقول سي بون هادي ديجا انا عرفت بان كتساوي ا كاري موان بي كاري
كنقول ستوب. اذا كنجي كنحدد انا كنقول فوالا فين هي ا. اذا هادي انا داير لكم باوتر كولور، هادي هي ا وهادي هي بي. و il se répète دو فوا، اي مره كتكون فيها المون مره كتكون فيها بليس. كنقول سي بون. اذا هادي هي ا وهادي بي سي فاسيل. كنجي كنقول الي تيكال ا اللي هي 3 زيكس و بي اللي هي 5. كنجي كندير بيناتهم المون كندير او كاري او كاري. مي كنقول بيسكو هادو دو كندير لي بارونتيز. انا درتها اكس بي باش نشوف، اذا خاصني ندير لي بارونتيز داكور باش هاد او كاري ما تحسبش لنا على اكس. دون سو كاش كتساوي او كاري كندخلها عليهم بجوج. كنقول 3 او كاري هي 3 اس 2 ولا 3 او كاري هي 3 في 3 يعني هي 9. اكس او كاري كتبقى اكس كاري و 5 اس 2 او بيان 5 او كاري هي 25. وهذه الي انكالكولابل. تفهمنا على النشر؟ سي بون. انا كنحاول نزرب عليكم بحال هكا باش ندوز لكم الدروس الاخرى. غنعاود لكم هادشي كامل ان شاء الله بالنسبه ملي غنبداو نبريباري معكم الموحد ان شاء الله ديال الموحد. غنعاود لكم هادشي كامل افيك دي زيكزارسيس اي تو. ما تخافوا ان شاء الله غادي نخدم معكم كلشي داكوغ. غير ان شاء الله كونوا معايا وتدخلوا القناه وشوفوا وكتبوا لي كومونتير ما فهمتوش شي حاجه داكوغ. انا باسكو انا كل ما شفت بان عندي متابعه كثيره وداكشي غادي ندير مجهود كثر داكوغ. يلا